السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلونا نتكلم عن موضوعين اليوم، اللي هو موضوع إيطاليا وإسبانيا. شوفوا، أنا ما أريد أتكلم لحتى ألقى لكم حلول، وأما أريد أعالج الآراء اللي طلعت بالأواخر. شلون؟ آخر شيء بالفترة الأخيرة تقريبا قامت تجي أسئلة بأن أكو شخص جرب طريقة، طلع عن طريق باخرة وصل إسبانيا ماشي، وبدون أي مهرب، بدون أي شيء. ما حققنا بالموضوع وشفنا بأن هذه الطريقة هي عبارة عن موت محتم. فخليني أشرح لكم الطريقة شنو هي. مثل ما تعرفون، اللي يريد يطلع لإيطاليا فهو يروح المرسين بتركيا. أنا دا أتكلم عن طريق تركيا، اللي يروح لإيطاليا، أو عن طريق إسبانيا ماشي. عندك طريقين، إذا تريد تروح لإيطاليا فهو أنت عندك من اسطنبول بعض الأحيان، ومن مرسين، وهذه بواخر شحن، واللي هي يكون شحن سيارات، شحن بضائع، المهم هي شحن ماشي. فشلون انت يدخلونك بهذه الباخره؟ خليني احكي لك شلون يدخلونك بالبدايه، بعدين نرجع على النقطه بان هذا الشخص شلون استخدمها، عود على الاساس بان هي صحيحه او لا. الشحن بان هي شحن سيارات. يعني مثلا انت يتفقون ويا هذا المهربين، يتفقون ويا القبطان ماشي، ياخذ له حصه من الفلوس، وانت والمهرب ياخذ له حصه من الفلوس، وتامن فلوسك. احتمال تروح، احتمال تنجح القضيه، واحتمال تفشل القضيه. لكن الموضوع بان هم يخلونك بالسياره ماشي بالليل او بالنهار، ما اعرف، يخلونك بالسياره، بعدها وين يدخلونك للباخره. بعدها ينقلونك المكان، وتبقى من يومين الى 3 ايام الى 4 ايام لحتى توصل انت لايطاليا. وصلت انت لايطاليا، شنو موضوعك؟ ايطاليا نفس اليونان، لكن هي اتخذت اسلوب ثاني. مثلا انت كعراقي وعندك كيس وجاي تتكلمه بشكل صحيح، شنو راح يسوون وياك؟ كالاتي، راح يقولوا لك اوكي تعال اهلا وسهلا بك، نبصمك دبلن بالعشره تمام، ونخليك انت تحتار ببر، انت تامن حياتك، وانت تامن معيشتك، وانت تامن السكن مالتك، وهذا كلياتهن انت لازم تامنهن بنفسك ماشي. هسه فهمنا بان احنا شلون نقدر نوصل ايطاليا عن طريق شنو؟ عن طريق الباخره. وهي هاي مو طريقه بان انا اشجع عليها، لا، واما اقول لكم هذه طريقه خطره بعض الاحيان ماشي. خطره، خلينا نقول نسبه الخطوره مالتها تكون 90%، عندك 10% هذا اللي انت احتار بيهن. نرجع للطريقه اللي يستخدمها كشخص اللي كان عراقي، اعتقد هو عراقي ماشي. وهاي الطريقه بان يقول لك شنو؟ توصل الازمير، ومن ازمير بان اكو نقاط، ما اعرف النقاط، من ازمير تدخل على هذه النقاط بالليل بالنهار، هماتي انا ما اعرف. وبعدها وين تروح؟ تروح على هذه الباخره. هذه الباخره اسبانيه. منين تدخل على الباخره لحتى توصلك لاسبانيا؟ عندك شوف الطريق الخرافي اللي انت راح تدخله. هذا الطريق الخرافي شنو هو؟ اكو دائما انتم تشوفون بالبواخر، ومثل ما تشوفون هاي الصوره اعتقد تطلع لكم او لا، اكو سلسله ماشي او حبل اللي يثبت الباخره على المرسى مالتها تمام. فمنين يدخلون؟ يدخلون من شباك هذه السلسله بالليل او بالنهار، قلت لكم ما اعرف، لكن يدخل بداخل هذا الشباك، وبعدها لما يوصل لهناك يسلم نفسه. طيب اذا اكتشفك انت القبطان او الكادر مال السفينه وانت موجود بداخل الباخره، شنو راح يسوي وياك؟ شغله بسيطه، يشيلك ويذبك بالبحر. اكو لك معرف؟ اكو احد يعرفك؟ هل انت طالع على اعلام؟ هل انت مثلا اجيت بطريقه صحيحه؟ هل انت حجزت فيزا مثلا سياحيه وركبت بهذه الباخره لحتى انت توصل مثل تايتانيك؟ لا، انت دخلت بطريقه غير رسميه، ما حد يعرفك، ما اعرف المكان هذا شنو هو خطورته. لكن خلينا نرجع ونحلل الموضوع، هو نحلله بشكل تفصيلي. هل يا ترى مثلا هذا المكان صالح بان انا ابقى به فد 3 ايام 4 ايام؟ انت تخيل وياي، هاي السلسله شنو اللي يسحبها؟ يسحبها محرك ماشي، وهي عباره عن فد مكان ضيق. يعني مثلا انت دخلت واجت السلسله وراك وكمشك هذا المحرك وصرت زلاطه، شنو الموضوع؟ ايش راح تسوي؟ فيلم هندي. هاي الامور ما تنوخذ هيك. الانسان ما مبسط بعافيته، الانسان ما يروح لحتى هو انت مسافر لحتى تريد ترتاح، لحتى تريد تعيش مثل البشر. ليش انت تعرض نفسك لهيج خطر؟ هل يا ترى راح يستحق هذا الموضوع هيك؟ انت لما تشوفني دا احكي هيك تقول هذا يهبط معنوياتنا، ما جاي يهبط معنوياتك، واما انا جاي اقول لك هذا الطريق خطر يا عزيزي، شوف طريق اخر. اما عن طريق مهرب ماشي، وهذا المهرب هو اللي يتكفل بموضوعك. اما عن طريق رسمي، واني ما اشجع على الطريق الغير شرعي، دائما اشجع على طريق شرعي. حصل لك فيزا يا اخي، مثلا قدم على كثير من البرامج، مثلا على برامج كندا، على برامج امريكا، على غيرها، على الدول. روح ابحث، اني شرحت كثير بالقناه عن شلون انت تقدر تحصل عمل
مثلا بالاتحاد الاوروبي، شوف قدم بان انت وصلت الطريق مسدود بعدها لحتى انت تتجه هذا الاتجاه. ان شاء الله كان الفيديو مفيد، وانا جدا اسف اذا هبطت معنوياتكم، لكن هذا نصيحه لك ولفائدتك، واكو كثير من المواضيع موجوده هي بامكانها هي تساعدك. فشكرا لكم، شكرا للمتابعه، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. استغفر الله ربي واتوب اليه، في امان الله الكريم.